بخصوص مستقبلك، هل تعتبر نفسك 0 متشائما جدا، 3 متفائلا جدا؟ أنا جوابي 1 بالنسبة للبنان. لا، بحس 1.5 يعني، لا كتير متفائل ولا متشائم، بالنص. بين الاثنين، لأنه ما بعرف إنه حتى لو أنا في عندي مستقبل براسي ماني مأكدة إنه هيك رح يصير. أنا بعتبر حالي كتير متفائلة كمان، بس أكيد يعني بصير في أشياء بالحياة ومدري شو. بس هلا حاليا أنا كتير متفائلة. متفائل. يمكن إذا عن جد نحن بنجرب إنه نحن we are the change، يعني نحن إذا بدي أكون أنا من هلا متشائمة أكيد ما رح أوصل للتغيير اللي نحن بدنا إياه حتى بالبلد. بس في معوقات كتير بهذا الموضوع. وفي أشخاص كتير بعرفهم درسوا وتعلموا وكان مستقبلهم مظلم لأنه الظروف ما ساعدتهم، ويمكن لأنه هن ما اشتغلوا كفاية. أنا اللي بوعد نفسي فيه إني أشتغل كفاية، وبوعد مستقبلي وبوعد مجتمعي. بعتبر مستقبلي بلبنان متفائل، يعني لوضعي الحالي، للشغل اللي عم بعمله، للتقدم اللي عم حس فيه يعني بهالناحية. بس بنفس الوقت يعني الواحد ما في يكون كتير متفائل. الواحد ما بيعرف شو بيصير يعني بالوضع بالبلد. بظن هلا حاليا الوضع منيح، يعني رغم كل اللي بنسمعه وكذا بعد في امل، في تفاؤل، يعني امنيا الكل عم يشتغل منيح. يعني بتشوف انت وضعنا احسن من كل يمكن الدول اللي حوالينا، حتى امريكا اذا سمعت هداك اليوم حدا راح قتل شي 70 شخص، وباوروبا عم بيصير اشي يعني اجمالا مثل الارهاب هودي بكل العالم عم بيكونوا. الوضع عندنا بوجود الجيش، بوجود المؤسسات العسكرية الكل، عم بيكون الوضع كتير منيح. يعني ما بفتكر الدنيا رح تتغير هالقد بوقت أنا بكون in my future. يعني يلي عم بفكر فيه 50 سنة أو يلي هن إنه الدنيا ما رح تتغير هالقد. يعني ما في يكون كمان over optimistic، لأنه بعرف إنه يعني في كتير مجال ما رح يصيروا هول الأحلام. لا 2 متفائلا جدا. متفائلا دايما متفائلا. أنا كمان متفائلة، بس في قصص إنه بفكر فيها أكتر منك. ايه انا لا دايما ريال أكتر. انا دايما الحياة عندي ماشي بتعقد. قبل كان عندي هول that idealism، اوكي، يلي كان يقول لي انه you're gonna be successful، وفيك تعمل شيء منيح للعالم وضلك عم تشتغل عليهم وكل شيء. بس لاحظت بطريقة منا كتير حلوة انه الدنيا مش مثل ما انا مفكر، وصعب كتير توصل على هالمحل. هل يقلق والداك بخصوص مستقبلك، نعم او لا؟ لا أنا ما بيعتلوا هم. إذا بس بروفيشنال أو يعني كل شيء ان جنرال المستقبل إنه بضلهم خيفانين يعني. أنا لا، ليه بدهم يخافوا من شو؟ بالعكس عندك شغل. ايه بس انه ومأمنة حالك ودارسة انه وين ما يكبوك بتجي واقفة، انه اللي بدهم يخافوا. ايه بس مستقبل ان جنرال، يعني اذا you want to talk about future in general انه لاولادهم اكيد بخافوا. انا لا بالعكس، انه حتى لو هن كمان ما بيقدروا يعرفوا شو مستقبلي، بس انه ما بظن انه في قلق. ايه لا اكيد انه مثل حياة الاهل شيء كثير طبيعي انه يكونوا بيعتلوا هم اولادهم. يعني انا اهلي عندهم مشكله الزواج، انه عندهم اياها هيدي بحس مع كل بنت. يعني انا اهلي بالنسبه لهم انه المستقبل لازم يكون في زواج، او يعني ما ينتبهوا وهيك، لانه بيقولوا لانه بيقولوا انه لانه هن بيقسوها على حالهم، هن تزوجوا هيك، فانه بيقسوها على حالهم. بيقولوا انه شو بدك عم تعملي كل حياتك انه you need to have a man و family وانه something to look forward to غير شغلك واصحابك. Everyone is anxious nowadays. You know, there's really, unless you're talking about India and little villages and okay. إنه الأهل دايماً بدهم أحسن شيء لأولادهم. هيك. فهذا هو الانكزايتي، يعني إنه بيصيروا يفكروا زيادة
و انه كيف بده يكون حياته بعدين اذا بيعمل هيك او لا او بس بالاخر I think it's يعني بتصير الديسيشن لإلك. ايه اكيد، بعتقد كل الاهالي هيك، يعني ما في حدا ما بيقلق على مستقبل اولاده. ايه they're very anxious about my future. بعرف امي ما بتنام ايام من وراها لانه بتكون عامله بانيك على الديسيجنز اللي اخذتهم او القصص اللي عم اعملهم. بالاخر I think it's يعني بتصير الديسيشن لإلك، يعني ما في حدا غيرك ياخذ الديسيشن. فحتى لو they're anxious or not صراحة ما في يرد عن غيره. بالمقارنة مع والديك، هل تظن أن مستقبلك سيكون غالباً أحسن، غالباً أسوأ، مماثلاً؟ That is really a tough one. يمكن من 30 سنة لهلا نفس الحالة، ساعة حرب ساعة منا حرب، يعني ماشي الحال، على طول بتحس العالم بتنق، بس الكل ماشي حاله يعني الحمد لله. أنا غالباً أسوأ، الأرجح غالباً هلا إذا بتكوني متفائلة بيكون أحسن، بس بعتقد بس حلو رح التفاؤل يكون أسوأ. غالباً أحسن. غالباً أحسن. أنت؟ أسوأ لتحت. بقول مماثل. مماثلاً بعتقد. I don't think it's going to be the same, but if it's going to be better or worse, I think it's definitely up to us to decide and to make it what it is or what it's going to be. غالبا أحسن. أهلي كانوا يشتغلوا بالجنوب، بي كان يشتغل بالجنوب بأيام الحرب، فهلا مقارنة لهالأيام أيام الحرب بأيام الجنوب والاشياء اللي مرقوا فيها اكيد كثير احسن منهم. بلبنان ما في شيء مثالي، بس انا بطمح انه على طول وبشتغل على طول انه يكون احسن، لانه تعلمت انه الاراده شيء كثير مهم، واذا بدك شيء اذا انت مصمم عليه لازم توصل. انا اهلي علموني دائما انه اكون الافضل، فبتصور معهم الايام يعني بالنسبه لهم هن اكيد بتصور انه انا حكون افضل، لانه هن كانوا عم يثابروا معي ويوصلوني للافضل دائما. وما تعذبوا كرمال ضل واقف في محله. غالبا احسن. مماثلا، انه اكيد الواحد اذا كان عايش مع اهله بيكون عايش احسن حياه. احسن. kind of مماثلا، بس I hope انه احسن. I hope and I am working and studying in order for my life to be better than theirs. بالمقارنة مع حياتك، هل تظن أن مستقبل أبنائك سيكون مماثلا، غالبا أسوأ أو غالبا أحسن؟ أكيد إنه كل واحد دايما بيفكر إنه أنا أولادي بدي إنه كل شيء بيشوفه هو ديفو بحياته بده يجرب يحسنه لأولاده، فغالبا أحسن. We're gonna succeed and making the world a better place means that our children will live better lives. بس إذا ما قدرنا ومين بيعرف؟ أكيد إن شاء الله يكون غالبا أحسن مستقبل الجاي، بس إذا بيكون مماثلا بيكون كمان منيح. يعني نحن يعني أكيد بالنسبة لإلي كانت الطفولة تبعنا وفترة المدرسة والجامعة كانت كتير حلوة، يعني بالفضل لأهلي أكيد. فاذا انا في خلي يكون اولادي يعيشوا نفس الستاندرد، يعني ان شاء الله بفضل انه يكون غالبا احسن، يعني بشتغل يكون احسن. To make the world a better place. That is the only reason why I'm alive and why I work. انه نحن اذا قدرنا شوي نحسن بمجتمعنا وبمطالبتنا من الدولة ممكن يكون احسن، غالبا احسن. هلا انا بتمنى يكون غالبا احسن، بس من هون لبعدين ما حدا بيعرف شو بصير يعني ما بعرف، يعني too far in the future ما بعرف اذا رح يكون عنده اولاد، يعني who knows. اذا كان مماثل انا بشوف كثير منيح على الصعوبات اللي حنوصل لها. اذا ضلينا باللي نحن ماشيين فيه هلا غالبا اسوء. انا اكيد غالبا احسن. انا كمان انه بدنا يكونوا نحن اكزامبل لهم، يعني يعني انا دائما اذا ما بعطي لاولادي على حياه احسن مني ما بدي اتزوج، يعني انه اي كير فيرست حياتنا بتصير لهم، يعني مش بيهمني بس الغرام والانتقام، انه مهم انه جيب اولاد يقدروا يعيشوا ويكونوا مبسوطين وهيك. اولادنا كيف بيكبروا
انا ما بعرف العالم كيف رح يكون وقتها. يعني اذا كملنا هيك مع الاوفر بوبوليشن والبوفرتي ما بعرف شو رح يصير والبولوشن. بس when it comes to education على القليله when it comes to هول القصص technology لا I think it will be better.